حبوبات ريتا، اليوم جيتكم nouvelle vidéo. اليوم حبيت ن partager معكم هادو les bonbonnières بزاف شابين. قلت لكم يا كي تدخل حاجة جديدة حبيت ن partager معكم كل جديد. Voilà، كاين هذه الاولانية، شوفوا دير 240. كاين هذه، شوفوا البنات شحال شابه، سنرفدها لكم. Voilà، ها في la vitrine تاع المحل دير 3800. فتح لكم داخل فيها plateau miroir هكا شغل بالزجاج. كاين هذه aussi، شوفوا كيش مخدومة، ندير لكم هكا. شوفوا يا البنات، دير 380. نفتح لكم تشوفوها من الداخل. Voilà، كاين هذه كيما الاولى صغيرة عليها دير 220. كاين هذه، شوفوا ديروا فيها الشيكولا، ديروا فيها كل حاجة. كاين هذه 380، 380. كاين هذه بزاف. هذه البنات وريت لكم ما خطره عليهم، هادوما فيهم garantie dix ans احيانا ربي، هذه فيها garantie 10 سنين. كاين les porte-papiers جدد، شوفوا ديروا 1500. Voilà، دوك نزيد نوريكم. شوفوا les plateaux miroir اللي عنده، هاملي كاين الكبير هذا 420. Voilà، نروح نكمل لكم les bonbonnières. هاي لك bonbonnière كبيرة هذه 480، والصغيرة كيما وريتها لكم 380. Voilà، نزيد نكمل لكم هذه. والله ما هو affiché فيها ال prix، ما على باليش. كاين شو داك البلاطو تاع الشباب يدير 420. دوك نوريكم خالتو. شوفوا هادو البلاطو تاع الشباب، هذا يدير 520. شوفوا ال carré تاعو يدير 520 aussi. هاوليك دوك نوريكم القرج اللي كاين داخل. شوفوا هذا، شوفوا شحال شابين. بقرج تاع لاتا. شوفوا واش كاين. كاين هذا، كاين هذا يدير 500، 250. كاين هذا اللي فوق منه يدير 320. نوري لكم les porte-gâteaux اللي دخلوا جديد تاع الكاجا. شوفوا كيفاش مخدومة منا، هاي بزاف بزاف شابه. الكبيرة دير 580 والصغيرة هذه دير 490 يا البنات. Voilà، وكاين هدايا تاني تيك براد صغير، بقراش تاع لاتاي صغير. نزيد نكمل نوريكم les bonbonnières اللي كاين. كاين هادي دير 480. Voilà، كاين هذا الموديل يدير 580. ما على باليش الكاميرا علاه راهي دايرة هكا. هذه 580. شوفوا نقرب لكم باش تشوفوا الخدمة تاعها كيفاه. Voilà، شوفوا يا البنات، واو. 580. هذه اللي وريتها لكم كاين شوية تيليفون مضروب، ما على باليش على 580. كاين هذه اللي وريتها لكم في الفيترينا. شوفوا هنا كيفاش راهي تبان، الله الله. كاين هذه les prix ماهوش affichés. كاين les porte-gâteaux هادو، كاين هادي تاع ثلاثة بزاف شابة. هادي هي البنات. واش نزيد نوريكم الاخرين les porte-gâteaux هذيك الخطرة، parce que قلتوا لي ما راهمش يبانوا مليح، دوك نوريهم لكم. Parce que شتو البنات كيكونوا كاينين الناس في المحل ما نقدرش ن filmer مليح. هاي لك هادي كيفاش جاية، filmer لكم غير بالعقل. شوفوا الاولى، voilà هاي كيفاش تجي، وال prix دير 680. هاي لك هادي كانه تاع ثلاثة، ندير لكم هكا باش تشوفوها كيش مخدومة. Voilà voilà، كاين هذه، سلام اختي، هذه دير 680. هذه اللي وريتها لكم مقبله تاع الكاجا. voilà شفتوا كيفاه جاية. وزيد نعطيكم نظره خفيفة هكا باش تشوفوها عن قرب واش كاين واش ما كاش. هيا l'équipe، هنا نكون وصلنا la fin تاع la vidéo. لاول مرة راهي تشاهد في القناة ما تنساش تشترك فيها، تفعل زر الجرس هكا باش يوصلها كل جديد، وتضغطوا على زر تفعيل الجرس هكا باش يجيكم notification la vidéo، كل ما نحط فيديو تجيكم باللي حطيت. voilà شوفوا هذا تاع لاتاي شحال شباب البنات. زعما انا كل ما نكون وصلت la fin تاع الفيديو نكتشف حاجة واحدة اخرى. هذا يدير 420 mais بزاف شباب. كاين هادو، كاين هادو، كاين هذا، جبت لكم واحد تشوفوه. voilà ودوكا نقول لكم سلام، نلتقاو في فيديو جديد ان شاء الله.